السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة غذاؤك علاجك. لقد قالت العرب: كل وأنت تشتهي وأمسك وأنت تشتهي. يتناول بعض الناس كمية كبيرة من الطعام طوال فترة شهر رمضان، مما يؤدي إلى زيادة الوزن. لذلك تناول الطعام وأنت تشتهيه، ولا تدعه يكون لمجرد التسلية. لا تجعل غريزة الجوع النابع من روائح الطعام الطيبة تجعلك تأكل حتى التخمة، لأنها تؤدي إلى البدانة. وفي السنة النبوية من الحث على الاعتدال في الطعام وذم الإسراف في الشيء الكثير. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما ملأ آدمي وعاء شرا من بطنه. بحسب ابن آدم أكلات يقمن صلبه، فإن كان لا محالة فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه. وإذا امتلأ البطن يجلب الفساد في الدين والدنيا. لذلك تناول وجبة سحور وإفطار بما في ذلك المقبلات والحلويات باعتدال. اختار تناول المزيد من الخضار والفواكه، وتفادى المشروبات المحلاة. وقم بالحركات الرياضية المعتدلة كل يوم مثل المشي، ليساعد في المحافظة على الوزن الصحي. إذا كنت تعاني من الإفراط في تناول الطعام، إليك هذه الوصفة المهدئة والتي تساعد في إزالة السموم من الجسم. المكونات: كوبان ماء، عصير ليمونة، ربع ملعقة صغيرة من الزنجبيل المطحون، نصف ملعقة صغيرة من الكركم المطحون، ثمن ملعقة صغيرة فلفل اختياري، ثمن ملعقة صغيرة قرفة، ملعقة صغيرة ستيفيا أو ملعقة كبيرة من العسل. طريقة التحضير: اخلط جميع المكونات: الماء، عصير الليمون، الكركم، الزنجبيل، الفلفل والقرفة. أضيف الستيفيا والعسل. هذه الكمية تكفي لاثنين. استمتعي بالمشروب. ملاحظة: هذا المشروب حاد ولا يلائم الأطفال. شكرا لمتابعتكم. من فضلكم اشتركوا في قناتي وتابعوني غدا بفيديو جديد. رمضان مبارك للجميع.